عظم الله اجرنا. الناس اللي دارت اللقاح تاع كورونا وانا واحد منهم، عظم الله اجرنا. اتكلم البارح دونالد ترامب وقال باللي هذا اللقاح هذا درناه spécialement، ودرنا الحسابات اللي داروهم في 10 سنين، لازم في 10 سنين يقضوا على عدد كما نقولوا حنايا محدد من البشر في الكره الارضية باش ينقصوا. الكره الارضية راهي رافده بزاف بني ادم، وداروه spécial، وهدرها بكل شجاعة وبكل وقاحه. مانيش عارف انا هذا السيد شغل اللي في راسه يديره، ما عندها ما يخاف من اي حاجه، ما يقد له غير ربي سبحانه وتعالى. L'essentiel اللقاح هذا تاع كورونا داروه، حنا راه باقي لنا 4 سنين، déjà فات 6 سنين عليها. ربي يجيب الخير وربي يجيب الحفظ. راه باقي لنا 4 سنين، مانيش عارف شنو غادي يصرى فيها هذه 4 سنين، parce que اللقاح هذا اللي داروه داروه spécialement، ماشي زعما باش حنايا يقونا من الامراض وكاع باش يكون عندنا وقاية من الامراض، لا، باش يقضي علينا. ورانا نعانوا déjà من العديد من الاعراض: زيادة الوزن، خمول الغدة الدرقيه، التقلب المزاجي، الاكتئاب، قلة النوم، بزاف بزاف les symptômes اللي الانسان راه يحس بهم. وصراحة كاين بزاف اللي هلكوا مساكين، وكاين بزاف اللي راهم يعانوا وما على بالهمش على راهم يعانوا. لهذا جيت نقول لكم من هذا المنبر: حسبنا الله ونعم الوكيل، وربي يجيب الخير، وحرزوا رواحتكم خوتي، استحفظوا على رواحكم، ديروا الرياضه، بالك ان شاء الله بربي ربي يعافينا من هذا التلقيح، اللقاح هذا تاع كورونا اللي حشاوها لنا. صراحة انا واحد من الناس درته زوج خطرات، حشاوها لي. صراحة حسبي الله ونعم الوكيل، وربي يجيب الخير.